اي شيء، بس كانت اكو مشاكل بالحساب ولازم ابند الحساب يلا تنحل هاي المشاكل، وانحلت الحمد لله، وجبت اهلي وعمامي يلا انحلت هاي السوالف بالحساب. يعني كل شيء ما بالحساب okay، بس في مشاكل. مو بندت الحساب، الويتشات غير حلو، قعدت ابغى ويتشات وتانجو، سويت هاي ميزة الريج، طلعت لي واحدة اسمها سوسو مطلقه، بس قلت لها هلا وقالت بيت اهلي موجودين تعال تفضل. انطي مجال، انطي مجال بسرعه. والله كان ما عندي انستغرام غير هاي 6 ساعات 7 ما بيها انستا، قعدت ويا اهلي، تعرفت عليهم، طلعت عندهم سوالف حلوه، يعني والله خوش ناس اهلي طلعوا والله العظيم. ان شاء الله يكون يتهكر حسابي على مود اقعد ويا اهلي، بعد اصير بينهم، كلش بينهم اصير. حبايبي، واحد يعرف هذا بن مشحود؟ ترى قاعد ويا بنيه باعوه. مشحود، احمد، احمد، شلونك؟ باعوه قاعد ويا بنيه والعباس، باعوه قاعد ويا بنيه، okay؟ قاعد ويا بنيه وعلي. اجى يتوسل بشتاوي، يقول له خلي تمتم يحذف الفيديو. شتاوي لا تتدخل، راح من ودك ما حذفه. okay، ما حذف الفيديو، ما حذفه. okay؟ الفيديو مال قاعد هو حبيبته، ما حذفه. اي رجاء. هذا الصوت كستوني. هو طبعا غير مبين اصفر. انا عادي. تاكسي. طبعا تاكسي، يوميا ويا وحده، شلون ما تصير تاكسي؟ طبعا تاكسي، طبعا طبعا تاكسي طبعا. طلعي اهلا، سوى عملية تجميل الخشمة ما فاد. لابس شطرنج، شطرنج شنو؟ شنو شطرنج؟ شطرنج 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 اسمه يا مطي، انا مطي مو انت. انت المطي اشتاق لك. خرب عرضك والله نغل، والعباس نغل، قل لي ليش؟ اخذت لك متره من عصر علاوي. هذا القميص لا تلبسه في الصيف اخوي، ولك حارة زوليه لابس. كانت تلا تلبس هيك وتجي يمي، شنو شريك؟ كانت خشمك ذاب عليه 5 ملايين وما فاد بيه. يخبل خشمك، اثنين التنحين اجا اقتل بيهم. كافي ويا علي. Green light go, that's all I know. And when I roll, I'm in control. Don't matter what they say, no, I don't care. Ain't gonna walk away. انغض من هذا البشر بعد ما شايف. شفنا بنيه حلوة جوا لابسه تنوره بنفسجي، بس هي كلش حلوة. قال لي تمتم هاي يجوز تعرفك، قلت له ما تعرفني من الانستغرام، قال لي لا والعباس تعرفك. كان النغل شو يسوي؟ فات من يمه كان يصيح.